مرحبا بكاع الناس الغالية في قناة بوشعيب والضاوية. ها دكتور لي جزك بخير، مال هي كلابس وشنو عندها؟ لا الحمد لله راها مزيانة، غي السيدة راها تعرضت لانهيار عصبي، أكيد شي حاجة اللي عصبتها بزاف. يا ودي الله ما كان اللي عصبها، كنا فرحانين وكنت لاهي لهي حدا الرجال أنضرب واحد البارطية، حتى قالوا لي جري دبر على خالتك عيشة راها سخفت، والله إلا جاي فولي الشطحة في الوسطى السيد دكتور. دكتور كان العرس وجاها اتصال من العريس، ما عرفتش حتى واش تقال لها وطاحت. ونتمناو خير إن شاء الله، المهم هي بدات تفيق، غادي نمركي لكم شي فيتامينات وتحاول تبعد على الحاجة اللي تعصبها. ها شوف واش درك نقدروا نديوها معانا ولا نخليوها لكم هنا؟ لا يمكن لكم تديوها بصح غير خليوها تفيق مزيان. بارك الله فيك دكتور. يا ودي الله يرحم لك الوالدين اس الطبيب. او شوف اسمح لنا على الاجعاج وقيل نوضك بالنعاس وقيل. فراني تعيشه بسم الله عليك. يا نوري فراه العرس غيب شوية عليك أختي، العرس كمل، راكي كنتي غبتي ومن جبناك للسبيطار الناس تفركتت مورانا. أو بنتي فين راها إيمان الضاوية؟ إيمان إيمان شوفي إيمان ما عليها والو، راها في دارك، راهو معها البنات وخالتي الزاهية وخالتي الخامسة كاع روحوا معها للدار غي تهناي. شتي يا ويلي الزر اللي عندي. مالك أختي قولي لي واش تكاين بصح ما تعصبيش روحك. كي ندير ما نتعصبش اختي كي ندير، هو اسمح لي في البنت بارزه. لا كيفاش يا ودي قال لك مش حاجي مش حقدر. ايوا يقول عنده غير شي مانع وصافي. لا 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 تما شي حاجه، درك ديني لعندو الدار ونشوف. اسعيد ديني الدار ونشوف. غير ارتاحي شويه حتى من بعد. انا نرتاحي لا عرفت واش دا تما، واش دا هاد الغر اللي دارنا، واش هاد الفضيحه. ويا ويا شتي خالتي عيشه بوفري وصادق خير مرفح وموخر ويد. بلا اول قلت لك ولد بلادك خير، انتو ما تطلعوا الشال البراني اما تعرفوش حتى واش تحت راسه. صافي اللي وقع وقع، نمشي لعندو نشوف علاش دارنا هكا ونجيب التحقيق. ها ولدي سعيد راه الزين والشين كاين في كل بلاص، تقدر تلقاه براني والله يعمرها سلعه، وتقدر تلقاه ولد بلادك والله يخليها سلعه. متفق معاك، ولكن ولد البلاد حتى الا بغيت تسول عليه تلقاه، واش بحال هذا مضر؟ انا بلا اول شميت الريحه. صافي صافي اللي وقع وقع، نمشي لعندو نشوف علاش دارنا هكا ونجيب التحقيق. ونمشي معاك ونوريه يضحك على اختي، والله حتى ندمو على النهار اللي فكر فيه يقرب لها، ياك ما صحاب له ما عندها الرجال. الى باها سامح فيها راه خوها حاضر في بلاصتو. شوف ما بغيناش الصداع، ما عرفناش واش سمحنيش انا ولا غير ما بغاش يحضر العرس. شوف اسعدي بولدي انت روح للدار فقد دوك البنات، وانا توصلني غير الضاويه، انت هي ما غاديش تدخل تستناني بعيد في اللوطو، نمشي نتفاهم معاه بوحدي، انا اللي درت الغر لراسي ولبنتي. يا ودي خاصو الراجل باش ما يغلبش عليك معنا. سعيد واش راني غادي ندابز؟ قلت لك روح شوف البنات اللي خاصهم شي حاجه، او السياس ما تقابل خطها راه تبقى تنخاسلي على هذا الشيء. يا ربي يا ربي. يا ودي خالتي عيشة راه لا ما يقيسكش بنادم ما يقيسك حد. ما تبكيش ابد عمتي ما تبكيش. حشمت حشمت لو كان سبت الارض تشق وندخل فيها بس غير بحدي والناس تخال عليا. يا ودي بنادم يتخالى يتخالى واخا تفرقي عليهم الضبلون، ما تديها في حدا اختي. بغيت غير نعرف علاش قطع عليا التليفون وما كيجاوبش. ها شوفي ما يكونش خوان جي جات تما وسمع الموسيقى ولا على طريقه. صراحة ما درناش في هذا الشيء. يا صافي هذيك هي هاد اللقطة راني شفتها داك الفيلم ديال نحسون في العرس، هاكا بحالك يا بعدا هي مبرزة مسكينة وطرعا فيه وهو جات الباب ديال القاعة سمع الموسيقى ولا على طريقه، كان بدوك الإخوان ديالهم بصح هذاك سمح فيها نيشان من تما ما عاود جبروه. اللي ميلو دو صبرك كي تقولي ما تبقيش تخليها يا صاحبتي شومة. لا هذاك غير فيلم راني غين ونسها ونعاود لها وصافي. يلا هديك من دوش تنسيها ولا تخلعيها. ايوا واش تنقول لها؟ بغيت غير نقول لها زعما ماشي انت الاولى اللي يسمح فيك بارزة. يا ودي شتي اللي تيق في البراني
علاش انا ما بغيتش كاع نزوج بناتي البراني؟ شحال كانوا يجيو يخطبوا هذيك خديجه ديالي ومينا، كانوا يخطبوهم ما خلاو الدواله كي دايرين عاد فين وما نبغيش. بصح سكتي عليا، تا عيشه كي والو، غير مزيده بناتها النار. لو كان ما زوجتش بنتها كان غادي يخلق فيها العجب. نهار نهار وهي بنتي بقات غير بنتي، كاع بنات الناس تزوجوا بقات غير بنتي. يا ودا الزاهيه مالكي غير تبني وتهدمي؟ تا هي بغات تزوج مسكينه بنتها، وحتى هي بغات تفرح بيها. تا دركي ما شفنا والو عاد، ما عرفنا كاع علاش سخفت وعلاش العريس ما جاش. يا والله ما يجي، يا باينه اسمح فيها. ها درك تقولي الزاهيه قالت ما يجيش، هضر معاها في التيريف وقال لها ما نجيش، غي دبري بنتك لما تزوجيها. ها الخبار وشكون قالها لك؟ كيفاش هادي شكون قالها لي؟ راها باينه يا هادشي اللي يكون قال لها، علاش سخفت؟ ايوا سقر زي الحس سقر، ما تبقايش غير تحطي على رقبتك حتى يجي. ودرك عاد ما عرفنا كاع والو. ها راني ساقره، تبغي واش كاع الحق، تبغي واش كاع اللي يقول كلمه الحق. قولي لي بالي لابسه التكشيطه بحالي، بين جبتيها؟ بين جبتيها انت؟ جبتها حتى انا. اياي انا ديالي، ما مسلفاهاش ما كارياها، خيطها عندك الخياط اللي فيه بني جديد. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. ها شوف الضوية هاديك هي دارو، انت بقاي هنا ولا ركبي في اللوطو؟ راه بقاي فوت شي واحد من يكريسيك. انا نمشي. لا صبري نمشي معاك. هلا والله والو، غادي نمشي نتفاهم معاه غير بوحدي، انت استنيني هنا صافي. ايوا روحي وما تبطايش ولا غادي نلحقك. ها شوفي لا شي حاجه ولا غير بيبي عليا وقطعي. نام نام انا جاي اهو. طنط عائشه، ايه الخدمه اللي عملتي فينا؟ سبتي العروسه بارزه وما جيتش؟ هي طنط نتكلم بعدين ارجوكي. لا بعدين ولا قبلين، هتسيبني اتكلم عندي الباب؟ مين على الباب يا تامر؟ قول لي سلعتك ولحقو، ياك ما هما اللي قالوا لك ما تديهاش وما خلاوكش تجي. ها الله، من دي؟ هي دي الشغاله اللي كانت بتنظف لك البيت؟ الشغاله هي انتي سمعتي ولا؟ تباني اللي جايه من جهده غياي، ياك ما انتي اختو؟ باينه باينه، الله يستر ما قرتش فيكم كاع الحلاوه اللي قبط لكم. انت بتقولي ايه؟ انا مش فاهمه حاجه. مين دي اللي بتتكلم يا تامر؟ قول كيتك، راني نهضر بالشينويه، راه العربيه كيفي كيفك. واش هاد البجوق اللي فيكم كاع؟ اصلها بتهزر، دي واحده اعرفها بس. انت اللي مين؟ انا ام مراته. نعم نعم نعم، بتقولي ايه يا ست انت؟ اكيد انت واحده هبله. لا ده انت مش طبيعيه خالص. مين دي يا تامر؟ انا كنت نقفزتك الشطبه صحابنا، غير حنا اللي عندنا شي رويسات قاسحات، ساعة قولي لي حتى انتوما ما سهلاتش. ايه الكلام الغريب ده؟ انت قصدك ان جوزي اتجوز عليا؟ انطق يا تامر قول، ما تبقاش ساكت. قولها الحقيقة، واش تحكم فيك؟ قولها يا انا ام مراتك مالكي بس. بك يا ودي يا رجلة بك. لحظة افهمك يا طنط لحظة. سيبك منه هو، كلميني انا، في ايه؟ ما نعرفكش انت، اعرفه هو وجاي اتفهم معاه هو. طيب يا ستي انا هقولك انا مين. انا مراته ام عياله، وعندنا ثلاث اولاد وبنتين وولد سي القمر لسه جاي في الطريق. ايه عاوزه منه حاجه؟ غير وري وشرب صح. ارجوكي ما تفهمينيش غلط. ما تفهمني ما نفهمك يا الغدار، هكا تضحكوا على بنات الناس؟ عندك المره الاولى وجايه تلعبها على عباد الله، بنتي راها شيطه. مش فاهم حاجه يا طنط. اصلا تبغي تفهم تفهم، ما بغيتش تفهمها البحر شربو. ماشي انت عارف النظر بحالك وفتا اللي تخرج لي فالصو. بصح العيب ديالي انا، العيب ديالي كين دير كين دير. يا اسمك ايه؟ انا مش عارفه انت جيتينا من اي داهيه. انا مراته، مراته وام عياله، فهمتيها دلوقتي؟ يا صمت انت ما عليك والو، انت غير ضحيه. الهضره معاها دعفت الرجال اللي جاي يضحك على بنات الناس. اصمت والله اللي غير تزداك يا ربي، تلطفي يا ربي. يا لو كان تقرب جهتي ولا جهت بنتي حتى نقلع لك اللحم على العظم. ايوا راني علمتك. مش فاهم حاجه يا طنط. تفهم ولا الهلا يفهم باباك؟ تفهموا غير حراميات. ها هادشي علاش بغيت تديها بالفاتحه؟ يا ودي مزيان اللي ربي فضحك، شيطه عليا بنتي. ها
ايوا ها راني مشيت وياك ثم وياك تدور علينا ولا تصوني لنا، راني تبريت بيك ومازال خبارك يجيبوها التواله والله لقات فيك. اه صافي عيشة صافي، ما ترديش الخاطر صافي، بحر عليه هنا مشى بحر عليه. بقيت ما نقول لك هذا هو الخطأ اللي كنطيحوا فيه مما نسولوش، والحمد لله اللي ربي فتحه قبل ما يطيح الفاس في الراس. او كين دير البنت كين دير كين دير دروك يحلها ربي اختي، وانا غادي نحاول نهضر معاها وربي غادي يدير تاوي الخير يا ربي. والله وعملتها يا ابو السيد، بقى انا تتجوز عليا ومن مين؟ من واحده مغربيه؟ ليه ليه؟ وانا قصرت معاك في حاجه؟ قول، عايز اعرف هي احسن مني في ايه. خلاص الكلام ما بقالوش فايده، كل حاجه اتدمرت، كل حاجه راحت. بقى كده هو في حب وحركات وحاجات من دي؟ طيب اذا كان كذا مفيش مشكله، انا بقى دوري جاي، اما وريتك النجوم في عز النهار ما بقاش انا سفينه زهانه، وحتشوف يا تامر، حتشوف مني اللي عمرك ما شفته. ليه بس؟ انا ما قصرتش معاك في اي حاجه، ده حقي، حقي الشرعي. نعم يا اخويا، حقك ايه يا ابو حق؟ انت نسيت نفسك ولا ايه؟ انا اللي عملتك راجل، وانا اللي خليتك تلعب بالفلوس بعد ما كنت حتة سواق لا رايح ولا جاي بتشتغل عند بابي. ها نسيت ولا فكرك؟ لا يا هاني ما نسيتش، وعارف انه غيرك مغرقني، ولولاك ولولا البابي ما كنتش اتخلقت من اساسه. بابي المعجزة اللي كل يوم بتعايريني بيه. وعايز اقولك حاجة، انا ما خنتكيش، انا كنت بدور على واحدة تحبيني واحبها، والاهم من كده تحترمني. سمعتي ولا عيدها مرة تانية؟ تحترمني، وهي دي الحاجة الوحيدة للأسف اللي مش قادر البابي يشتريها لك. والو ما عنديش الزهر، نهارتين اللي سرحت بشكيكات وزوزت حربوا عليا التقصيرة. يا عمتي اللي بدات تخمي غير في روحك، اصوني لاختك شوفي مسكينه كي تكون. تسس حس وارد، وقيله هي اللي جات. على سلامتك يا بنت ما على سلامتك. فرها ييمان في بيتها عمتي مسكينه في بيتها. غادي نطلع عندها وحتى واحد ما يتبعني، وانتم غادي تقول لكم الضاويه واش تكاين. ها واش تكاين الضاويه؟ قولي. ما عرفت باش نبدالكم، بصح راه السيد صدق مزوج. هيا ويا العريس العريس. واه اختي سعيده العريس مزوج ومرتو راها معاه في الدار، جات اليوم. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي. وهذا الشيء اللي كاين بنتي؟ بصح كما تتبعيش الخاطر ما يستاهلكيش، ودروك نجيب لك سيد سيدو. صافي بركه، صافي صافي. نهار نهار انت تعرضي فيا تضحكتي فيا اللي يسوى واللي ما يسواش، ما بقيت باغيه الزواج سمعتي؟ ولا كنت متقله عليك نشوف كي ندير نهنيك بيا. من اليوم ما بقيت باغيه نسمح الزواج، صافي من اليوم. بسم الله عليك يا بنتي بسم الله عليك، انا بغيت غير مصلحتك. مصلحتي انا نعرفها، ولا بغيتي بصح مصلحتي نسيح لي حس الزواج. Ha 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 ha